السلام عليكم البنات، نتمنى تكونوا بخير وعلى الف خير ان شاء الله، وانه يلقاكم هذا الفيديو وانتم في احسن الاحوال يا رب. اذا البنات، اول حاجة سمحوا لي بزاف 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 راني نطول عليكم في les vidéos. راه عندي بزاف تاع les vidéos، لكن الوقت مانيش نلقى باش ندير المونتاج ونحطه لكم، فسمحوا لي بزاف. راح نسيي انني نحط لكم ولو فيديو واحد في الاسبوع على الاقل. راح نجرب نحط لكم حتى زوج فيديوهات اذا ساعدني الوقت. اذا ثاني حاجة، حبيت نشكر كامل البنات اللي راهم يتفاعلوا معايا في اليوتيوب وايضا في الصفحات نتاعي تاع الحلويات ايلول، لانه كاين بنات اللي راهم معايا في الصفحة نتاعي تاع حلويات ايلول وايضا في اليوتيوب، ايضا في الانستغرام. نقول لكم الله لا يحرمني منكم وربي يخليكم ليا ان شاء الله، وشكرا بزاف على التعليقات اللي راكم تخليوهم لي. وبالنسبة للبنات اللي اول مرة يشوفوا القناة وتعجبهم، نقول لهم رايحين تنوروني بالحضور تاعكم، فقط ضغطوا على زر الاشتراك وفعلوا الجرس هكذا باش يوصلكم كل جديد ان شاء الله. واذا عجبكم الفيديو كما قلت لكم ما تنساونيش ب les j'aime البنات، les j'aime les j'aime les j'aime، هكا باش تشجعوني، وايضا تخليوا لي ولو تعليق صغير جدا. اذا سمحوا لي البنات طولت عليكم في المقدمة، لكن اليوم جيت نشارك معكم كما شفتوا في العنوان. اليوم انا هي اللي راني معروضة، راح نقول لكم شكون هي اللي عرضتني. هي معروفة يعني غنية عن التعريف، راح نقول لكم شكون هي، وايضا راح نشارك معكم ايضا كيفاش حضرت روحي، راح نعطيكم افكار للهدايا ايضا. يعني بقوا معايا، راح نشارك معكم يومي كامل من اللي نط حتى لليل، يعني حتى يوم قبل، لانه كما راكم تشوفوا معايا هنايا هذه يوم قبل كنت مشيت عند واحد الانسة، راح نخلي لكم الانستغرام تاعها والفيسبوك تاعها ورقم الهاتف تاعها ايضا. خدمتها ما شاء الله البنات، ننصحكم انكم تمشيوا لعندها، خدمتها نقية، خدمتها ما تتعاودش، يعني ما عندي ما نقول فيها، خدمتها روعه. دير يعني هي عندها دبلوم في التجميل والحلاقه، ودير l'épilation، دير nettoyage de peau، maquillage، يعني عندها كامل هاد الاشياء اللي ديرهم كما راكم تشوفوا معايا، كنت صورت لكم. عندها كل شيء تاع l'étranger، وتستعمل يعني les produits تاع البشرة الحساسة. انا راني نهضر وبواش قالت لي هي كامل تاع البشرة الحساسة، يعني تتمشى مع كامل les peaux. ايضا هنايا بالنسبة للعمل تاعها، هنايا دير لكم des promotions، دير les promotions بزاف، فقط يعني تبعوها في الصفحة تاعها في الفيسبوك او في الانستغرام. دير des promotions، دير يعني دير مسابقات ايضا. يعني خدمتها جربوها يعني البنات، انا ننصحكم تمشيو لعندها، وكما تعرفوا ما ننصحكمش بحاجة اللي يعني ماشي مليحة. كما جربتها انايا وحسيت باللي تبدلت، ف ننصحكم انكم تروحوا لعندها. وحتى يعني الخدمة تاعها في يعني مبلغ في المتناول، يعني تنجم اي وحده تروح لعندها، même العرايسات. هي ما ديرش واحد les prix للعرايسات، يعني كيما نعرفوا كي يعرفوا عروسه يغليو عليها، لا هي بالعكس، كي تعرف بلي عروسه راه دير عندها بزاف تاع les étapes، فدير لها ثمن يعني اللي هو يساعدها ومناسب ليها جدا. هذا هو. بالنسبة للعمل تاعها كما قلت لكم هنايا، اي حاجة ديرها لك في وجهك راح تقول لك هذه لواش تصلح لك. كما انا كانت دير اي حاجة ديرها لي تقول لي هذه راني نديرها لك، ها يعني هاد l'étape نديرها على واش هاد، يعني تفهمكم كامل. وحتى les masques دير لك من زوج تاع les masques حتى لثلاثة، تستعمل حتى les masques الطبيعية اللي يعني النتيجة تاعها تكون روعه البنات. كما كنت صورت معكم ايضا هادو les produits كامل وراتهم لكم. اذا ننصحكم انكم تمشيو لعندها البنات وعن تجربه. هذه هي انا اول حاجة درتها، مشيت لعندها هاد الانسة ويعني درت nettoyage de peau، درت l'épilation، وبعدها فقط لوجهي. تستعمل حتى يعني اكرمكم الله عندها حتى les masques تاع الرجلين، وكما شفتوا حتى الماسك اللي دارتها لي لوجهي تاع الكافيار، يعني عن تجربه روعه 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 البنات هذاك الماسك. كما طولت عليكم لكن سمحوا لي، ننصحكم انكم تمشيو لعندها. اذا هنايا في اليوم التالي كما شفتوا معايا كنت درت نط بكري شوية، كانت عندي واحد la commande خدمتها، وايضا درت هذيك المسكوتشويه باش تقهويت، شاركتكم قهوتي. وهنا جيت نوجد الهدية تاعي اللي راح نديها لحبيبتي اللي راها عارضتني اليوم. اذا بالنسبة للهديه حبيت نشاركها معكم هكذا باش تديو ولو فكرة يعني عن هديه اللي تكون بحرت لها. فهنايا حبيت نحط لها هاد يعني شوية مكياج وهاد ال gel douche او كريم. هنايا خديت هاد العلبة، ثمن تاع هاد العلبة على ما اظن ما بين 40 حتى 45، normalement 40,000 ما عقلتش البنات. فخديتها وهذاك البوليستر هذاك خديته ب 15,000. فهنايا حطيت لها كامل هاد الاشياء في هاد العلبة كما راكم تشوفوا معايا، غطيتها بهذاك البوليستر على هاد الطريقة وحطيتها على جهة. ايضا كنت كما قلت لكم كانت عندي واحد la commande وجدتها الصباح، وكان فيها يعني هاد la mousse au chocolat. ف يعني درت كمية زدت في الكمية باش هكذا ندي معايا في يديا. اذا هنا بعد ما وجدت يعني الاشياء اللي راح نديها معايا، هنايا جيت نعدل هاد ال box تاع اللي قلت لكم عليه. كان عندي commande تاع box تاع يعني زوجين، هنايا وجدته على هاد الطريقة كما راكم تشوفوا معايا. حبيت ايضا نشاركها معكم هكذا اللي تحب تدي فكرة يعني عن هديه. ايضا هذه كانت حابة تهديها للزوج نتاعها بمناسبة عيد ميلاد تاعه، فممكن انكم تديوها كهدية يعني كل وحده وايضا مقدورها. هذه هي. اذا هنا بعد ما كملت وجدت هذا ال box تاعي حطيته بجيه لانه كانت حابة تجي تديه. فهنايا كنت مشيت عند الوالدة، كانت موجدت لنا طعيمه ربي يحفظها وربي يخليها لي، وفطرنا هنايا وربي ادم هذه النعمة وحفظها من الزوال يا رب. اذا هنايا عاود وليت لداري بعد ما دوشت وجدت روحي. هنايا وجدت اللباس اللي حنلبسه كما راكم تشوفوا معايا، حبيت نشاركه معاكم. ماكييت وجهي، وهنايا كنت وصلت عند اللي راها عارضتني. شكون هي؟ هي ايضا youtubeurs. رايحة نخلي لكم القناة نتاعها في صندوق الوصف. هي ايضا من المكان وين نسكن انايا، من الرمشي، وهنا كان l'anniversaire نتاعها، وهي وختها كما راكم تشوفوا معايا كاميليا وختها ملاك. كانوا عرضوني فلبيت الدعوة وجيت. هنايا كانت واحد الاجواء اللي هي روعه البنات. فوتنا يعني نصف يوم، ما شاء الله. كانت تلاقيت تاني بواحد الناس حلوين، فقضينا واحد اليوم ما حتى نسى خوتها ما شاء الله عليهم. وهنايا كانت اختها مرت خوها هي اللي دارت لها يعني هاد l'anniversaire، دارتها لها surprise. علمتها يعني في الدقيقة الاخيرة، قالت لها عرضي اللي تبغي، فكنت انا من المعروضين، وكانت يعني واحد الاجواء ما شاء الله. هنايا راح نشارك معكم كامل الاجواء تاع l'anniversaire، ايضا حتى الوالدة تاعها ما شاء الله عليها، يعني واحد القعدة نتمناها للحباب ان شاء الله. اذا راح نخليكم مع الاجواء تاع الاحتفال ونرجع لكم. Joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire, heureux anniversaire. Tous nos vœux sont sincères pour ton anniversaire. Tes amis aujourd'hui se sont tous réunis. Ton bonheur, on l'espère pour ton anniversaire. Joyeux anniversaire. وهنا نقول لها العقبة 100 سنة إن شاء الله، وربي يفرحك وربي يسخر لك، وأيضا إن شاء الله يكون. سعدك خير منك، وايضا نتمنى لك النجاح في القناة نتاعك. وهنا البنات، هنايا راح نشارك معكم القهوة تاني اللي شربناها، الحلويات اللي حطوا لنا، يعني ما شاء الله واحد القعدة حلوة حلوة. هنايا بعد ما وليت للدار، هنا كنت مشيت عند الوالدة ايضا، فوت نهاري كامل برا. هنايا مشيت عند الوالدة، كانت موجدتنا هاد العشيوه، ربي يخليها لي وربي يحفظها لي ويحفظ كامل امهات المسلمين يا رب، وربي يطول لي في عمرها ان شاء الله وتقعد تاج فوق الراس يا رب. اللهم أدمها نعمة واحفظها من الزوال. إذا هنايا كانت نهاية الفيديو نتاعنا تاع نهار اليوم، نتمنى أنه يكون نال إعجابكم، وإلى فيديو آخر وسلام.